السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي mes recettes et astuces. اليوم ان شاء الله حنديرو كيف كيف تشارك العادي، يعني تشارك العريان. هاد صدقوني هاد التشارك حيجيكم يذوب في الفم. يعني بدلت المقادير، ما نديرو وانا دائما نديرو يجيني شباب. donc اليوم حبيت نشارككم هذه الوصفه. واش لازمني في هذا التشارك تاعنا العريان؟ لازمني 4 عبارات فرينه، عبر سمن، عبر sucre glace. هنا عندي 80 غرام زبدة ramollie، نسحق حبه بيض لهنا، ونسحق قرصة la levure، يعني غير شوية la levure chimique، la vanille، ونبلل التشارك تاعي شوية حليب وشوية مزهر. يعني ما كاش مقدار ندير الحليب والمزهر حتى تنطم لي العجينه. لازم العجينة تكون طرية. voilà، نبداو بسم الله. donc لهنايا نسيت قريصه ملح، ندير قريصه ملح دائما، بسم الله. donc ندخل الزبده، ندخلوها مليح هنا. voilà، بدلت ال récipient هكذا خير، il est profond باش نقدر نخدم مليح في غطي. ندخلو هذيك الزبدة مليح، حكوها حتى ترمل مليح la farine. voilà، راني رملت هذيك الزبدة مع الفارينه. نسيت باش نقول لكم بلي عندي هنايا العقدة، انا déjà خدمتها، j'ai déjà في هذيك العقده. العقدة كي انا درت لكم المقروط، يعني c'est نفسها نفس العقده، يعني 3 عبارات لوز مع عبار سكر، مغرفه تاع زبدة طريه، شوية قرفه، وطموها بالمزهر، يعني حتى تولي لكم هكذا كيما هكذا هكذا، يعني تولي تقدروا تشركلوها حربوش. شوفوا انا درتها وخليتها تريح، يعني نتوما خدموها من قبل، خلوها تريح نص ساعة ولا قد ما تريح مليح ليكم، parce que علاش؟ اللوز يشرب هذاك المزهر كامل وتولي العقدة تاعكم يعني شاده روحها، يعني ما تبقاش تلصق في يديكم وتحصلوا بها. voilà، هذه نسيت باش نقولها لكم. دوك ندير البيض، البيض تاعي، ندير la vanille، يعني paquet la vanille à peu près، ولا مغرفه كبيرة تاع la vanille، يعني مليح كي ديروا la vanille بزاف. دوكا نزيد السكر glace، قلنا عبر، ونزيد قلنا قريصه la vanille، la levure pardon chimique، la levure تاع الحلوة. voilà، ونخلطو، يعني دخلوا مليح هذاك السكر مع la farine تاعكم باش يتخلط كاع. voilà، ودوكا نزيد السمن تاعي. voilà، راني دخلت كاع هذاك السمن تاعي. هذا الحليب تاعي نديروه هنا parce que ماشي غنسحق بزاف حليب. نديرو شوية مزهر، voilà، نبلل تاعي العقدة. روحو غير بالعقل parce que déjà راه طرية وفيه الزبدة وفيه السمن، donc العجينة déjà راهي طرية، donc ما تفرقوش على جي، فرقوا بالقطره وعجنوا هكذا. déjà شوفي تنحكم، ها شوفوا déjà بدات تنحكم، يعني عندك ما درتش بزاف. والحليب يخلي لكم التشارك تاعكم طري، يعني يجي بنين ثاني، يجي قرمش وطري en même temps. voilà، راني طميتها، شوفوا هاي كيفاش تجيكم. شوفوا يعني ما تعجنوش بزاف، هكا طموها هكذا، ماشي عجين غير هكذا. دوك انا واش راح ندير لها هديه؟ هاد la pâte قد ما تخلوها تريح قد ما يجيكم تشارك شباب، يعني من نص ساعة للفوق. انا نخليها من نص ساعة للفوق ومن بعد نبدا ندير فيه. donc راح نخليها تريح و en même temps الحشو تاعي راه يريح، ومن بعد كي يريحوا لي انا نكملوا التشارك تاعنا باذن الله. نشوفكم من بعد. voilà، reposات لي la pâte تاعي تاع التشارك. دوك راني ندير واش ندير؟ ندير حرابش باش نقص عليا، parce que من بعد تولوا تحلوا وتفاصوني. donc ديروا هكذا باش تجيكم ساهلين. شوفوا كي تريح la pâte شحال تجيكم سهلة الخدمة تاعها. شوفوا يعني ال boudin يجيكم ساهل، يجيكم طري و tout de suite ديروه، يعني تحلوه. ها voilà، شوفوا اني حربشتهم، يعني خدمة نقية من بعد تجيكم. دوكا انا نبدا نخدم في la pâte تاعي، ودائما نغطوها ما تخلوهاش عريانه sinon تنشف. تنشف لكم la pâte وتولي عجب من بعد. نتوما حلو بالعقل. شويه فرينه برك، منديروش بزاف باش يعني باش ما تلصقش. انا حنستعمل هذا كما تشوفوا يتباعوا partout. اللي ما عندهاش هكذا ديري un gabarit، حكمي كرتونه و dessinez un triangle يعني متساوي الساقين. La base هذه ماشي كيف كيف، هادو ما يكونوا طوال على la base، يعني ديري هكذا وخمي به. وانا حليتها، شوفوا ما تحلوش رقيقه بزاف parce que هذا قصير، يعني باش يجيكم شابه، تجيكم الحبه شابه. Bon بسم الله، نروح هكذا، je pense هكذا نبزو مليح. Voilà، وهذيك العجينه طموها وخطوها في ال sachet باش ما تيبسلكمش. Bon بسم الله، نفد هاي لك نوريكم. Donc هذا عبزوها غير هكذا، حافظوا على الشكل غير بشويه، يعني طولوها شويه هكذا غير بالعقل باش يجيكم الحبه كيف كيف. حطوا هذاك الحربوش هكذا. انا واش ندير هنا، نعاون روحي بهذا، واللي ما عندهاش تقدري ترفدي وحدك، c'est pas grave. وكي تعاولوي عبزي عبزي باش ما يجيكش bombé هنايا ويجيك شباب. À chaque fois تلوي عبزي، à chaque fois تلوي عبزي حتى يعني ديري الشكل تاعك. هاوليك voilà، ندير لكم une autre. يعني رقوه شويه برك باش ما يجيكمش خشين بزاف، يجيكم ضلفه يعني خشين، c'est pas beau à voir. هكذا نقص شويه الحربوش تاعي. هايليك ما عندكمش هذيك ال coupe-pâte هذيك ديروا هكذا وعبزوا هنا باش يجيكم رقيق. Voilà voilà كيفاش يجي. نزيدو un autre هكذا باش تشوفوه مليح. قلت لكم عبزوه هكذا بلا ما ديفورميوه، يعني toujours le triangle يقعد هكذا، يعني question ترقوه برك. Voilà, et vous gardez toujours la forme. Surtout في الوسط parce que هو اللي حيترول عليه. Voilà، حط هذا ديالي هذا، كسر هذا c'est pas grave، نقص شويه برك هنا. خلو كتشوفوا خلو شويه من وشويه من هكذا، ولوو على la farce تاعكم هنا هكذا. Voilà كيما راكم تشوفوا، انا هنا نحي le bout باش يجيني سوا سوا، تحفوه هكذا. Voilà، انا نكمل كاع الحبيبات تاوعي، راكم شفتوني كيفاش درت. كي نكملهم انا نولي لكم pardon. Voilà، انا كملت التشارك تاعي. Donc دالي هادي ودالي هادي. Donc العبر اللي عبرت فيه يوزن 200، يوزن oui 230 مليلتر، يعني الكاس اللي utilisé تو 230 مليلتر. يعني لا عندكم كاس هكاك عبروا كيما عبرت انا. Voilà، donc انا حندير له هنا بياض بيضاء كيما كتشوفوا. Donc ندير له كاع الاصفر تاع البيض، الاصفر plutôt ماشي البياض، يعني la fatigue تاع الصيام سمحولي. Voilà. Voilà، راني درت لهم كامل صفار البيض. دوك ندير هذايا اللوز effilé. اللي ما عندهاش اللوز، التشارك هذا ديريه بالكاوكاو، même هنا من الفوق ديري له كاوكاو، يعني ماشي مشكل. هذه كل واحد المقدور تاعها، اللي عندها اللوز دير اللوز، اللي عندها كاوكاو دير الكاوكاو. كاين الناس يديروه même ب noix de coco، يعني هنا من الفوق يشبحوا ب noix de coco، يعني كيما واش عندك في الدار. Voilà، انا نواصل هكذا كيما راكم تشوفوا، راني ندير في اللوز هذا effilé هكذا نكمل كامل. راني كملت كامل، راك تشوفوا الحبيبات تاوعي، راني كامل درت لهم اللوز effilé هذاك. Voilà، دوك انا هذه راني شاعله ال four على 180 درجه. دوك نديرهم يطيبوا، وكي يطيبوا راني نوري لكم كيفاش يجوا ان شاء الله. donc هاوليك التشارك تاعنا، شوفوا كيفاش جا عامل، هاوليك جا طري. دوك نقسم لكم حبه باش تشوفوا برك. هاوليك شوفوا، donc la farce ما تحرقتش، donc قاعدة طرية لداخل و même temps جا بنين. راني دوك كليت حبه، donc il est très bon. واش نقول لكم، نتمنى تجربوه ولا سيتوه خلوا لي كش حاجة في un truc في les commentaires كنعرف كيفاش جاكم. Voilà، donc c'était الوصفة تاع التشاراك العريان. J'espère عجبتكم الوصفه. ما تنساوش تشاركوا في القناة تاعي mes recettes et astuces وتضغطوا على رنة الجرس هكا باش يجيكم جديد à chaque fois. نقول لكم صحة فطوركم، à la prochaine vidéo بحول الله، سلام.